شفتوا سكيزوفرينيا فهو الموضوع هيبقى اكثر ريفيجن وستراكشرينج اوف يور سكيما اوف ذا برين. سكيزوفرينيا المعنى بتاعها هو كنا بنتعلم زمان ان احنا البرسوناليتي بتاعتنا كأن كيس كده من بره، الكيس ده جواه شخصيتنا، الكيس ده وقع، فالوقعه بتكسره حسب الوقعه وشدتها. الكسره بتكون موجوده فبتبريزنت بالتايب اوف سكيزوفرينيا او بالسيمتوماتولوجي والسيفيريتي اوف سكيزوفرينيا. فالكسره دي بتاثر على الكيان بتاعنا، الكيان بتاعنا ده اللي هيبقى مكون من الافكار بتاعنا والمفاهيم بتاعتنا والبرسبشن والموتيفيشن والعلاقات والسلوكيات، كل ده هيتفكك ويتكسر. فهي هتبقى في اعراض وفي نتيجه للاعراض، وهي دي البرزنتيشن والكلينيكال برزنتيشن بتاعت سكيزوفرينيا. يبقى في سيمبتومز ووراء هذه الاعراض هيبقى في اسباب اللي تفضلت بذكرها الدكتوره عفاف، وفي نتيجه الاعراض دي نتائج اللي هي هتبقى الديسفانكشن اللي هتظهر من الاعراض دي. وهي دي وانا العيان بيجي يقول لي انا مش عارف اركز، انا مش قادر اتعامل مع الناس، انا بقيت منعزل، اهله هيشتكوا ان هو ما بقاش يهتم بنفسه. هتبقى دي الكونسيكونسز بتاعتها الديسفانكشن اللي موجوده في العيان. انما العيان ده هيبقى بريزنتنج بالحاجات اللي قلناها. السكيزوفرينيا دي بيحطوها لو الترمينولوجي القديم اللي هو كان بيسموها سايكوزس ونيروزس. السايكوزس دي اللي هي العيان بيفقد علاقته بالواقع، loss of contact with reality. loss of contact with reality. اي حاجه فيها غرابه بتبقى فقدت العلاقه بالواقع. طول ما الغرابه موجوده ولسه مدرك ان ده مش جزء من الواقع، جزء من الاعراض بتاعتي المرض بتاعتي، I'm not psychotic. انما once detached وفي loss of contact with the reality it is a psychosis. يبقى الكور concept of schizophrenia is loss of contact with reality. كان دكتور يحيى ربنا يمسيه بالخير بيقول لنا اللي هي تدهور وتفسخ. تفسخ وتدهور، الواحد بيتفك ويتدهور، لما بيتدهور بيفقد علاقته بالواقع. عشان نفهم السكيزوفرينيا في مودلز، الفهم بتاعها زي ما قالت الدكتوره عفاف في حاجات كتيره قوي بكل حته. فكل واحد في ناس سبليترز في لامبرز، فالسبليترز بيفكوا الحاجه كل حته ماشيه لوحديها. اللامبرز عايزين يجمعوا، فالتجميع بيبقى اقرب للفهم. الواحد لما بيجمع الحاجه بيقدر يستوعبها ويقدر يمانج بعد كده. فالتجميع ده بيبقى فيه دايمنشنز وفيه كاتيجوريكال وفيه نيتري مودلز. المودلز دي كلها بتحاول تشرح. في ناس بتبص لها انها اعراض تحت بعضيها وهتطلع في الاخر ما يسمى سكيزوفرينيا. في ناس هتبص لها كور ديفيسيتس او كور كومبلينتس، والكور كومبلينتس دي فيها سبيكترم فهيبقى دايمنشنال، فدي هيبص لها بدايمنشنال برسبكتيف. في ناس هيبص لها بطريقه ثانيه ان هي مجموعه من الحاجات واثرت فيها حاجات هتطلع اعراض في الاخر. ودي it's a way of conceptual thinking to understand schizophrenia. الحاجات اللي بتتكلم عن الدايمنشنال، اول حاجه الكاتيجوريكال اللي هو كان اشهرهم الاولى اللي هو قسمهم 4 subtypes، والدي اس ام سيستم قبل الدي اس ام 5 كان كله كاتيجوريكال. بيحاول في الدي اس ام 5 يفهم السكيزوفرينيا از ا سبيكترم وغير الترمينولوجي بتاعها سكيزوفرينيا سبيكترم ديس اوردرز. الاي سي دي 10 لسه ماشي كاتيجوريكال. كراوس كلاسيفيكيشن برضو ده قسمها تايب A وتايب B او بوزيتيف اند نيجاتيف، وفي 3 سندروم موديل. اول حاجه حطها فيها رياليتي ديستورشن او ديسورجانيزيشن او سايكوموتور بابرتي، علشان حاول يجمع معظم الاعراض وحطهم في الحاجات دي. الرياليتي ديستورشن اللي هي ريفلكشن للبوزيتيف سيمبتومز، ديسورجانيزيشن هتبقى ريفلكشن للواي اوف ثينكينج والفورم اوف ثينكينج. السايكوموتور بابرتي هتبقى ريفلكشن للنيجاتيف سيمبتومز اللي موجوده. في حاجه اسمها يونيتري موديل. اليونيتري موديل ده اللي هو بتاع نانسي اندريسون اللي هو كان فيه السيربيلم انفولفد، وهو بيسموها ميس كونكشن سندروم CCTCC كورتيكو سيربيلو ثالامو كورتيكال سيركويتس. وهنا دي رسمه الموديل لما نشوف ان في اسباب كتير قوي موجوده. الاسباب دي دكتوره عفاف قالتها، في حاجات بيولوجيكال، في حاجات
سايكولوجيكال، في حاجات سوشيال، الثلاثه بينتراكت مع بعض، حاجات البيولوجيكال في جينetics، في نيورو ترانسميترز، في نيورو فيسيولوجي، كله بينتراكت، فهو هنا جمعها. وفي كوجنيتيف ديسمتريا بتدخل على المخ السيربيلم، كوجنيتيف ديسمتريا بتطلع different variable different clinical presentations and variables. فانا عندي حاجات كتيره بتدخل على حته فيها ديسمتريا، فيها ديسفانكشن، بتطلع حاجات كتيره في الاخر واعراض كتيره. بلورال اللي احنا قلناه كان بيحط الاربعه ايس بتوعه اللي هي اسوشيشن في الثينكينج والافكت، بيبقى فيه افكتيف فلاتنينج، والافوليشن inability to make or follow through decisions، بقيت متنح مش قادر اخد قرارات، او اوتستيك ثينكينج اللي هي idiosyncratic style of egocentric thoughts and behavior. دول الاربعه ايس الكور بتوع بلورال. سكيزوفرينيا في الكلينيكال برزنتيشن بتمر بثلاث مراحل، يا اما في اكتيف سيمبتومز، يسبقها البرودروم او برودرومال سيمبتومز، والاعراض دي يا اما هتتعافى وتخف، يا اما هيتبقى منها اعراض ريزيديوال سيمبتومز. البرودروم ده واخد كان في الفتره اللي فاتت يعني فوكس اوف اتنشن في الريسيرش حاجات كتيره قوي. فالبرودروم ده ممكن يبقى حاجات افكتيف، حاجات بيرسبشوال، حاجات ثينكينج، حاجات بيهيفيرال. البرودروم ده كان واحد يبتدي احساسه بالانوار، احساسه بالالوان، احساسه بالديستانسز يتغير، احساسه بالرياليتي يبتدي يتغير. ممكن يبقى المشاعر بتاعته متغيره، ممكن السلوكيات بتاعته متغيره، ممكن قدرته البروسيسور بتاعه والكوجنيتيف بروسيسور بتاعه يبطأ. فكان كل دي كوجنيتيف او برودرومال سيمبتومز في السكيزوفرينيا. تبتدي تظهر الاكتيف سيمبتومز. الاكتيف سيمبتومز دي اللي هي هتبقى يا اما سايكوتيك فيتشرز، يا اما هتبقى نيجاتيف سيمبتومز او كور ديفيسيت او كوجنيتيف، وممكن يبقى معاها زي ما هيقول دكتور هاني افكتيف سيمبتومز ممكن تبقى موجوده. مع الانترفنشن يا اما العيان هيوصل لفول ريميشن وريكفري ويبقى فانكشنينج مره ثانيه حسب الايرلي ديتكشن والايرلي انترفنشن والبروبر مانجمنت بتاعه، وبعالج على جميع المحاور والمستويات، وحسب اللي هو ريسبونس برضه بتاعه. في واحد بيبقى جود ريسبوندرز وبور ريسبوندرز، والجينيتيك لودز بتاعته بريموربيد فانكشناليتي والبريموربيد اي كيو والليفلز والسكيلز بتاعته. هيتبقى ايه من العيان ده؟ فبيتبقى ريزيديوال سيمبتومز من الحاجات اللي ممكن تبقى موجوده. فالديستربنسز ممكن تبقى موجوده في البرسبشن، في الثينكينج، في اللانجوج بتاعته، في الاكشنز والبيهيفير بتاعته. دي الكور سيمبتومز اوف سكيزوفرينيا. يا اما في سايكوتيك او بيسموها بوزيتيف زي ما قالت الدكتوره عفاف، هي بوزيتيف از ميسنومر، هي از نوت بوزيتيف جود، اتس بوزيتيف ان هي بتبقى نوتست، الناس بتبتدي تشوفها والاهل بتبتدي تشتكي منها لانها بيبقى ليها افكت واكتنج اوت للسايكوتيك سيمبتومز بتبقى موجوده. يا اما نيجاتيف، النيجاتيف اللي هي شد الفيشه. جايه نيجاتيف منين؟ ان الفيشه والانرجي بتاعت العيان كل حاجه بقت على اللو ليفل. يا اما كوجنيتيف، بقيت كل الوظائف المعرفيه بتاعتي اللي فوق، وهنشوف انه وظائف معرفيه ممكن تبقى افكت. يعني ايه بوزيتيف سيمبتومز؟ كلمه بوزيتيف سيمبتومز اللي هي exaggeration or distortion of normal thoughts, emotion or behavior. normal thoughts, exaggeration or distortion. انا كنت شكاك بقيت شكاك زياده. انا كنت حساس بقيت حساس بزياده. كنت بميس انتربريت بقيت ميس انتربريت بزياده، لدرجه هتبقى فيها dysfunction. دي هتبقى البوزيتيف. او النيجاتيف اللي هي شلت الفيشه لكن or a reduced range of emotion amount of speech. الحاجات اللي هي كانت بتمشي بريت معين، الرياكتيفيتي بتاعتي والبروسيسور بتاعتي هتبتدي تقل، وهبتدي البرفورمانس بتاعي سكندري هيبتدي يتاثر. او سايكوموتور سيمبتومز اللي هي كاتاتونيك سيمبتومز اللي هي ممكن تبقى موجوده. البوزيتيف سيمبتومز الهالوسينيشن بتضرب كل السنسوري انبوت بتاعتنا اللي هي اوديتوري او فيجوال او تاكتايل او الفاكتوري او تيست. اكتر حاجات طبعا بتبقى موجوده
اللي هي اوديتري، وسامتايمز الفيجوال يبقى موجود. لو لقيت حاجات تانية ممكن الاقيها، بس ابتدي افكر ان في ممكن associated organic comorbidity او associated organic etiology ممكن يبقى موجود. او سيفير، الحاجات السكيزوفرينيا السيفير الديتيريوريتد ممكن برضه يديتيريوريت وبروجريس في السايكوتيك فيتشر البوزيتيف سيمبتومز بتاعته لدرجه انه ياخد السبيكترم بتاع كل الهالوسينيشنز ممكن تبقى موجوده. يقول لك وانا باكل كان لحم ميتين وحاسس لحم ميتين، انا شامم في الاكل كانه محروق، وهو ما يطلعش عنده ابيليبسي ولا يطلع عنده حاجه. الديلوجنز بتاخد برضه ديلوجنز بتاع persecution، grandiosity، guilt، preference، control and somatic delusions. الديلوجنز لما نيجي نسال عليها او بنيجي ناسس في العيان في كذا بارامتر بناسس في الديلوجن: systematization، البيزارنس، الاكتنج اوت، diurnal variation، الريليشن تو رياليتي. كل الحاجات دي اتس فاريبلز، وهاف اما اجي اسس العيان عشان اقدر اقول اطلع في النتورك بتاع النت ريزلت بتاعتي السيفيريتي بتاعت الديلوجنز، لازم كل البارامترز دي تو بي اسست. disorganized thinking or speech بيبقى في different forms of disorganization أو formal thought disorders ممكن تبقى موجودة: loss of association, loose association or derailment, tangentiality, circumstantiality, incoherence, conceptual difficulties بتظهر في الابستراكشن والابستراكت thinking, neologism, word salad, perseveration, tongue association ممكن تبقى موجودة. السيكتور الثاني اللي هو الافكتيف كومبوننت اوف اور دومين اوف سكيزوفرينيا ممكن يبقى فيه inappropriate affect، ممكن يضحك على حاجه ما تضحكش، ممكن يضحك بدون سبب يضحك، ممكن يتصرف بغضب نتيجه افكار تبقى موجوده او تصرف غير مقصود من حد، يطلع انجري يبقى suspicious. mood may be inappropriate tense، زياده عن المفروض، انت مالك اوفر رياكتيف كده. might be caused internal stimuli، سمع صوت فالصوت ده قال له الشخص ده بيتكلم عليك او عايز بيتأمر عليك، هيبتدي يبقى غضبان وبيقوم او يبعد. ففي inappropriateness of the affective expression. Disorganized behavior ممكن يقلع، ياكل حاجه ما تتاكلش، يتصرف او behave بطريقه inappropriate socially inappropriate situation، يعمل sexual harassment او sexual inappropriateness مع حد ما ينفعش. كتير قوي ممكن سكيزوفرينيك الهوملس تلاقيه قاعد في الشارع بيماستربيت ولا حاسس، عنده لوس اوف رياليتي وسنس اوف رياليتي، وقاعد ماستربيتنج في الشارع وهو منعزل مع نفسه. كان في حاله واحد جزار شفناها في الطب الشرعي، العيان سكيزوفرينيك نيجاتيف وهو ساكن في الشقه اللي فوقيهم، ويطلع على السلم يروح قاعد عريان على السلم ويقعد يلعب في الجينيتاليا بتاعته ويماستربيت. فالجزار عمل ميس انتربريتيشن عليه، ده بيتحرش بمراتي، حوله وعمل محضر عليه وتحول للطب الشرعي من بحث مدى سلامه القوى العقليه ومسؤوليته عن التصرفات. لانه فعلا ذبح. ها؟ افتكرت انه ذبح. كان هيذبحه فعبطوا انها inappropriate behavior او bizarre behavior ده ممكن يدخله في legal problems. فحاجه بسيطه كده في الكونتكست بتاع سكيزوفرينيا، واحد نيجاتيف قاعد ما بيأذيش حد بس قاعد بيعمل inappropriate behavior bizarre behavior دخلته في legal problem و legal responsibility، مسؤول ولا مش مسؤول. النيجاتيف سيمبتومز اللي ممكن تبقى موجوده: الافوليشن، احنا شلنا الفيشه، فالفيشه ما اتشالت ما بقاش بيتحرك، ما بقاش بيعمل ياخد الانيشيشن والانيشيتيف والسبونتينيتي بتاعته في الحياه والروتين اليومي. الوجيا بابرتي اوف سبيتش، كلامه مقتضب، تليجرافيك، بقى تلغرافات ترد عليه ازاي؟ الحمد لله. اشتغل فين؟ في وزاره الصحه. اشتغل ايه؟ موظف. فتلاقي الاجابات فيري مختلفه، تحاول تطلع منه تبقى بتعافر وهو ما بقاش فيه من كلام ناريتيف لانجوج بتاعته بتبقى افكتد. انهيدونيا ما بقاش بيحس البلاجر اللي ممكن يتحس، ما بقاش بيستمتع بالحاجات اللي كان بيعملها. فلات اور بلانتد افكت، الافكت بتاعه الرياكشن بتاعته الاكسبريشن بتاعته ما بقتش بنفس رينج اوف اكسبريشن.
asociality بقى socially withdrawn، بقى يقعد معاهم ما يتكلمش، او يفضل يقعد لوحده، او يقعد في اوضته مضلم الاوضه. الكاتاتونيك فيتشرز بتبقى فيها stupor او excitement وكاتاتونيك rigidity او posturing او negativism او wax flexibility. في cognitive symptoms اللي هي ممكن تبقى موجوده وبتعمل cognitive dysfunction بالاخص في الارياز دي: working memory, sustained attention, executive function, problem solving, verbal skills and reasoning. دي most common affected areas in schizophrenia. ده البروفايل of cognitive dysfunction اللي موجود في السكيزوفرينيا. الحاجات اللي بره الحاجات دي ممكن تبقى still preserved or intact. الاتنشن هنا بيبقى في impairment، والحاجه الثانيه الوركينج ميموري بتبقى فيها impairment، ودي طبعا بتاثر على الطلبه لما تيجي يبتدي يذاكر ما يعرفش يحصل، لان الوركينج ميموري دي عامله زي الستيشن اللي هتدخل للونج تيرم ميموري اللي هيخزن فيها، اللي هيكتر منها المعلومات، اللي هيسمعها او يكترها ريكول وقت الامتحان، فتبقى affected برضه في schizophrenic patient. الابيسوديك ميموري بتبقى affected. الكي component formation learned must be retrieved often repeatedly for adaptive use later, can be verbal or visual spatial, able to acquire and consolidate new learning. بتأثر على long term memory. الابيسوديك ميموري بتأثر على long term memory. executive function, abstraction planning organization sequencing بيبقوا فيها affection في العيان سكيزوفرينيك عشان dorsolateral prefrontal cortex. كل الحاجات اللي احنا قلناها دي هتعمل functional impairment. functional impairment ده هيبقى ظاهر في الكوجنيشن والسكيلز بيرفورمانس والكومبتنس بتاعته. اما كان واحد هايل وشاطر وكده هيبتدي كفاءته وادائه والنت ريزلت بتاعته هتبقى affected. دي التايبس اوف سكيزوفرينيا اللي اتشالت من ال DSM-5. مهم نبقى حاطينها في دماغنا. هي شالوها علشان اسباب زي ما هنقول دلوقتي، اسباب انها في ديبيت. انا ممكن اقول ان ده disorganized، حد تاني يقول ان ده لا undifferentiated. الريلابيليتي والاستابيليتي بتاعت الريلابيليتي بتاعت الدايجنوزس ما هياش موجوده، فهو عايز يوصل لاكيرسي اوف دايجنوزس وعايز يوصل لطريقه التفكير اللي هي سبيكترم، فشالهم علشان هتبقى سكيزوفرينيا سبيكترم ديس اوردر. انما التايبس اوف سكيزوفرينيا كلينيكال براكتس بتاعتي بتخليني اعرف البروجنوزس بتاع العيان، اعرف العيان ده اكسبكتد منه هيجيب الاخر لغايه فين. ففي كاتاتونيك تايب زي ما قلنا هتبقى فيها posturing وموتور اكتيفيتي purposeless وبيزار posture وريفيزم واود موفمنت مانيريزم او ايكولاليا وايكوبراكسيا. في disorganized تايب، اما الكور بتاعتي البرسوناليتي بتاعتي كلها وقعت اتكسرت، كل حته بقت في حته، فكل حته ماشيه لوحديها. البارانويد تايب بيقولوا ان هي انا حصل شرخ بس ستيل انتجريتد وبريزيرفد في البرسوناليتي، فممكن يبقى في اعراض هلاوس في ديلوجنز بس ستيل ممكن ابقى ريلاتيفلي فانكشنال. الاندفرنشيتد اللي هي حاجه ما بين الديسورجنايزد وما بين البارانويد. الريزيديوال ده اتحسن وتبقى اعراض، هذه الاعراض ما بقتش بنفس السيفيريتي اللي كانت موجوده قبل كده. في other psychotic disorders schizophrenia like disorders فيهم بيشتركوا في الثلاث حاجات او core symptoms دول. break with reality، احنا قلنا psychosis يبقى فيه reality affected, reality testing affected و sense of reality not caused by cognitive impairment، هي هتبقى functional وفيها mood disturbances is not a primary symptoms. دول other psychotic. ممكن في بريف سايكوتيك ديس اوردر دي المده بتاعته، سكيزوفرينيفورم ديس اوردر، سكيزوافكتيف ديس اوردر، ديلوشنال ديس اوردر ممكن يجي بانواع مختلفه. سايكوتيك ديس اوردر ده شال من DSM-5. دي DSM كرايتيريا اوف diagnosis schizophrenia. في السيمبتومز هنا بتاعت different domains.
وهنا الفانكشنال امبيرمنت وهنا الديوريشن. فالكور سيمبتومز بتاعت الاي دي سي هنا اعراض، هنا تاثير، هنا مده. ايه الكلينيكال كويستشنز اللي انا بسالها؟ انا عندي ضلالات وهلاوس وكلام متلخبط واعراض سلبيه، بساله انت بتشتغل ازاي؟ how much you need help do you need with preparing food and handling money etc. بتحتاج حد يساعدك؟ انت بتعمل الحاجات اللي انت كنت بتعملها قبل كده؟ بتذاكر ازاي؟ علشان اقدر ارفلكت على ده. هيقول لي لا انا ما بقتش اذاكر زي الاول، لا ده انا ما بروحش المدرسه، ده انا ما بقتش اروح بريجولر، لا ده هم بيحطوا لي الاكل، بقيت احضر اكلي بنفسي. فالسؤال بيديني الايه كلينيكال سيمبتوم اللي انا عايز اطلعه. What are you doing during the day؟ بتعمل ايه في يومك؟ دايما بدي open ended questions. الاوبن ended questions دي علشان العيان ممكن بيبقى conservative، ممكن يبقى suspicious، فانا بديله open ended علشان يبقى يطلع منه الاعراض. ده السكيزوفرينيا and other psychotic disorders. schizophrenia spectrum and other psychotic disorders. دخلوا فيها schizotypal personality disorder, delusion disorder, psychotic disorder, schizophreniform disorder, schizophrenia, schizoaffective substance, psychotic due to general medical, another medical condition, catatonia associated with another mental disorder, catatonic disorder due to another medical condition, unspecified catatonia, other specified schizophrenia spectrum and other psychotic disorder. دي الكلاسيفيكيشن بتاع الدي اس ام 5. فهنا في حاجات دخلت سكيزوتايبال ده كان مع البيرسوناليتي ديسوردر، حطوه مع سكيزوفرينيا. كاتاتونيا بقت لوحديها، والاذر تايبس اوف كاتاتونيا او دايجنوزيس اوف كاتاتونيا دخلت برضه بقت سايكوزس. هنا الاسم psychotic disorder due to general medical condition حطوا due to another medical condition. سكيزوفرينيا اللي حصل شالوا كلمة elimination of bizarre delusion. كلمة bizarre delusion لقوا ان البيزارنس دي حاجة relative، فشالوا كلمة bizarre، قال لك delusion، فكلمة bizarre اتشالت. الراشونال poor reliability in distinguishing bizarre versus non-bizarre delusion شالت. الحاجة الثانية at least one of two required symptoms meet criterion A must be delusion, hallucination or disorganized speech. Rationale improve reliability and prevent individuals with only negative symptoms and catatonia from being diagnosed with schizophrenia. كان عشان ما زودش تشخيص سكيزوفرينيا فحط لازم يبقى فيه ايه at least one or two required symptoms to meet criteria A must be delusion, hallucination or disorganized speech. سكيزوفرينيا subtypes برضه شالها علشان الستابيليتي ليميتد دايجنوستيك ستابيليتي، اللي هو عيان يبقى ممكن يبقى ديسورجنايز يلم على اندفرنشيتد او يلم على ريزيدوال سيمبتومز ما فيهاش ستابيليتي. وفي لو ريلايبيليتي، انا ممكن اشخصه ديسورجنايز، حد تاني ممكن يشخصه ايه اندفرنشيتد، عشان كده ده شالوها. بور فاليديتي ما هياش برضه فاليد، المصداقيه بتاعتها مش موجوده. Schizoaffective disorder بقى بدل ما كان بيبص له كروس سكشن بقى يبص له لونجيتيودينال، ان لازم طول الوقت معايا مود سيمبتومز مع سكيزوفرينيك سايكوتيك سيمبتومز، لازم الاثنين يبقوا ماشيين بارالل، ما يبقاش سكيزوفرينيا وبيجي له مود، سكيزوفرينيا بيجي له مود، لا حطها ان هو سكيزوفرينيا معاه مود من الاول وماشيين بارالل، فهو قلب الدايجنوزس من كروس سكشنال للونجيتيودينال. الديلوجن ديسوردر برضه شيرد سايكوتيك شيرد ديلوجن ديسوردر، خلاهم مع بعضيهم ديلوجن ديسوردر. واسبيسيفاير فور بيزار تايب ديلوجن بروفايد كونتينيوتي كان ما فيهوش ماست بي نون بيزار، كان الاول نون بيزار، ممكن يبقى بيزار ويتشخص ديلوجن ديسوردر. الكاتاتونيا حطها زي ما احنا شفنا، وممكن تبقى شيرد مع other psychiatric او mental disorders. Thank you for your attention. طب انت
انت بترجح اكتر يعني الرؤيه القديمه بتاعه الدي اس ام 4 والاي سي دي 10 ولا الرؤيه الجديده بتاعه الدي اس ام 5؟ يعني انت من وجهه نظرك. انا من وجهه نظري بشوف الدي اس ام 4 والاي سي دي 10 احسن، لكن انت من وجهه نظرك شايف ان التوجه ده افضل ولا مش افضل؟ خصوصا ان انت قلت ده بيهمنا في تقدير الاوتكم، فمش حسيت ان انا كل ما اعمل سبيسيفيكيشن كل ما ابقى مور اتنتيف اكتر وبكاتيجورايز السيمتوم اكتر وبتعلم كلينيكال احسن. لما بلم كده سبيكترم ديس اوردر بتبقى على الكلينيكال سنس بتاع من وجهه نظري الجونيورز اوحش، لان ده في كذا كذا ده سكيزوفرينيك بقت كده. اما كنا بنجتهد اكتر ونحاول نوصل ده لا ده بارانويد ونتناقش لا ده عنده فرانشيت علشان السفسطه دي انا من وجهه نظري هي مش سفسطه، هي مور ديتيلد اورينتد. يعني متفقين يعني متفقين جدا. انا متفق مع حضرتك انا برضه نفس متفقين ان هي لانجوج يعني لغه لما بقول ان هي هات لي عيان بارانويد شيزوفرينيا عيان ريزيديوال عيان ده غير هيجيب حد يعني مختلف الصوره يعني فيبقى اللغه مفهومه بيننا وبين بعضينا. هو بس في نقطه هل بدايات الانصت بتاع السكيزوفرينيا ايه اللي بيخلي عيان يبتدي اندفرنشيتد؟ ايه اللي بيخلي عيان يبتدي بارانويد؟ ايه اللي بيخلي عيان يبتدي سيمبل؟ وبعد شويه انا اجي اقول ايه لا ده العيان كان قبل كده سيمبل ودلوقتي قلبناه اتقلب لبارانويد، ده كان بارانويد. دي في حد ذاتها هي دي اللي خلت التغيير والتفكير في التغيير. الحاجه الثانيه الجزء بتاع الدي اس ام 4 مرتبط اكتر بقصه الريسيرش ورك. احنا يمكن عشان اكاديميك فعمالين بنفكر بالطريقه بتاعت الاكاديميك. انا اظن ان هي سهلت بس محتاجه ان الواحد يفكر يعني هل هي تفضل كده ولا محتاجه تغيير مع الوقت. هي صعوبتها لما اجي عيان سكيزوفرينيك واجي اشخصه عايز اعمل له ديفرنشال دايجنوز. يعني في عيان سكيزوفرينيك مش لاقي له ديفرنشال دايجنوز بعض الاحيان. اما كان بيبقى بالاولد سيستم اوف نوزولوجي كان خليني ممكن احط ديفرنشال دايجنوز لا ده ديسورجنايزد ده اندفرنشيتد ده ريزيدوال، كانت ممكن افكر. فدي بتخليني عندي dimensions of thinking. انما ده سكيزوفرينيك ايه الديفرنشال دايجنوز بتاعه؟ هدور له على سبستنس عشان اشوف سبستنس انديوزد ولا هو سبستنس كوموربيد. فخلتني برضو في البرود هي برود although انها برود انها هي بتلمت. وصعب نحط ديس اورجنايزد مع البارانويد، يعني ده كورس بروجنوز ده كورس بروجنوزس ياخدوا نفس الاسم الاثنين، صعب مع الكاتاتونيك. حتى يحب يسأل بني سويف مش موجودين معانا النهارده ولا المنيا او في ايه؟ اتفضل يا احمد. محمد على المحاضره الاستريتو، وكنت عايز اسال حضرتك على الكوموربيديتي والسكيزوفرينيا. يعني مثلا بلاقي بانيك اتاكس الايه؟ كوموربيديتي وايه؟ والسكيزوفرينيا. بلاقي مثلا بانيك اتاكس تيجي مع السكيزوفرينيا او اكتر سيمبتوم تيجي مع السكيزوفرينيا. هل مانج هل بنشوف ان ده مانج كل صوره لوحده ولا بنشوف اكتر ان هو ده سكيزوفرينيا بنمانج كلها سكيزوفرينيا خلاص؟ تمام. اشكرك على السؤال حلو قوي. انت بتعمل ايه؟ ما بيعملش. انت بتعمل ايه اما بتلاقي حاجه كده؟ وحضرتك محمد انا في حالات وحالات بصراحه. في حالات بلاقي فيها اوسكي سيمبتومز كتيره فلما بدي انسايكوتيك مع الانتي اوبسيشنال دراجز دي نتيجه. في حالات بتبقى ريزيستنت. فانت في احد الواي اوف ثينكينج والاستراتيجي بتاعتك ان انت بتاد انتي اوبسيشنال لما تلاقي كوموربيد او سي دي مع سكيزوفرينيا. فبتحط مع انتي سايكوتكس انتي ديبريسنت اللي هي ليها انتي اوبسيشنال افكت. اوكي فبتعمل كده. ده حل. في حالات بتبقى ريزيستنت الكلام ده بتريسبوند لما تزود الانسايكوتيك. يعني في حالات مهما زودت من الانتي اوبسيشنال ما بتستجابش. طيب دي معناته ايه؟ عشان اشوف ان انا شايف ان السكيزوفرينيا ده
اللي هو مالتيبل عشان نشوف كده مش عارف. معناته ان الجزء الاوبسيشن دي بارت من السايكوتيك. اما انت زودت الانتي سايكوتكس العيان بقى كنترول، فده مش كوموربيد. ها دي سيمبتومز برزنتيشن بتاعت السكيزوفرينيا. اوكي، لان لما بقت تريتد بمونوثيرابي او بلاين واحد اوف تريتمنت في انتي سايكوتيك، انما لو فضلت موجوده واديت الانتي اوبسيشن وابتدت تتحسن فهي فيها كوموربيدتي. انا اظن ان في يعني ما هي هتديبند على نمره واحد بروبر اسسمنت، ان انت بتوصل لكوموربيد سيبريت دايجنوزس وديس اوردر موجود معاها ولا لا، تمام؟ فانت كلينيكالي بتجادج. حد عنده خبره يقول لنا بيعمل ايه؟ كنت عايز اسمع ممكن انا احنا ممكن الاوسي سيمبتومز تيجي بشكلين، شكل مع البرودروما بتاعت السكيزوفرينيا او مع الايرلي سكيزوفرينيك سيمبتومز، ودي بتبقى واحده من الكومبوننت بتاعت التشخيص. ليه؟ لان بلاقي الاوسي سيمبتومز مختلفه عن الاوسي دي، لان اولا بتبقى ايجو الن، وبتبقى مفيش ريزيستنس ليها، ما معهاش انكزايتي، فهي ماشيه مع السايكوتيك سبيكتروم بتاع الاوسي سيمبتومز. ففي الحاله دي الصراحه انا مش هحب ادي انتي اوبسيشنال دراجز، هدي انتي سايكوتيك دراجز، لان لو اديت انتي اوبسيشنال دراجز ممكن جدا في الاكتيف ستيج انها تزود السايكوز، فيما عدا الفلوفوكسامين لو حبينا ان احنا نديه. في اخر بعض اوقات لما بندي تيبيكال انتي سايكوتكس ممكن العيان يجي له ما نسميه اوسي سيمتومز دو نوفو، ما كانش العيان عمره عنده اوسي سيمتومز وجات له نتيجه جراء ان انا استخدمت التيبيكال انتي سايكوتكس بتلعب على السيروتونين ريسبتور. في الحاله دي ما قداميش غير حلين، يا اما ارجع للهيروبريدول، ارجع ادي العيان هيروبريدول، او اديله اميبرايد. فالاميبرايد هو مع الهيروبريدول هما اللي بينفعوا لما يكون في اوسي سيمتومز. في كلتا الحالات ما بنحبش ندي انتي اوبسيشنال دراجز مع الانتي سايكوتكس الا في حالات نادره جدا، ولما احب استخدم مش هستخدم حاجه غير الفلوفوكسامين. السؤال بتاعك يا احمد، الكوموربيديتي بتعمل لها اسسمنت، هل هي برايمري كوموربيد مع السكيزوفرينيا من الاول واصله ريتشنج من سندرومال ولا سب سندرومال؟ هل هي برايمري كوموربيديتي انت انديوست بالتريتمنت بتاعك؟ هل هي كوموربيديتي ميديكال كونديشن وهي اللي عملت mental presentation؟ فانت you have to assess which of which. فالكوموربيديتي لو هي موجوده مع سكيزوفرينيا should be properly assessed. انت الكوموربيديتي ممكن يبقى اكسس 1، لو في الاكسس القديمه هتبقى حاجات على اكسس 1 او حاجات على اكسس 2 او حاجات على اكسس 3. فانت طول الوقت في اي مرض you have to properly assess comorbidity even حتى في سكيزوفرينيا، لان الريسيرش الجديد كله دلوقتي فيه على الكوموربيديتي وفي بيسيرش فور post traumatic stress disorder in schizophrenia and in psychosis in general. طيب في اي سؤال تاني بالنسبه لاي حد من الزملاء؟ المنيا لسه مهوشه، يعني بني سويف منتصره دلوقتي على المنيا. طبعا فيوتا لسه قاعدين ما وصلوش لسه، الطريق صعب، ياخدوا الطريق الصحراوي. كل حاجه. طيب طبعا يعني بشكر الدكتور